صباح الخير يا جماعة، وازيكم؟ التليفون اللي معانا النهاردة تليفون جميل ورائع جدا من شركة عريقة وهي شركة لينوفو. والتليفون اللي معانا النهاردة هو لينوفو ليجن واي 70. شاشة قوية، بروسيسور رائع، بطارية خيالية فوق الوصف تكفيك يومين ونص. علاوة على كده كمان سعرها اللي فوق الوصف والخيالي اللي هتعرفوه في آخر الحلقة دي. خليكم معانا وتابعوا لغاية نهاية الحلقة دي عشان تعرفوا سعر التليفون. وهنستعرض مع بعضينا النهارده التليفون اللي معانا النهارده الرائع لينوفو ليجن واي 70. خليكم معانا. اجمل جمهور في الدنيا، يا اغلى ناس، اخباركم ايه؟ عاملين ايه؟ يا رب تبقوا بخير. اهلا بيكم في حلقه جديده من حلقات قناه ثاندر للتكنولوجيا والمعلومات، ومعاكم اخوكم اشرف. وانا بدور في الشركات اللي انتجت موبايلات جديده في الاونه الاخيره او الوقت الاخير ده، لقيت طبعا الشركه العريقه بتاعتنا واللي احنا عارفينها لينوفو، وعامله تليفون من التليفونات الرائعه. ولو ان انا بعتب على السوق والتجار في مصر ان لينوفو مش واخده فعلا حظها في الدوله عندنا او في مصر زي ما هي واخده حظها بقوه في الخليج. التليفون اللي معانا النهارده هو لينوفو ليجن واي 70. التليفون ده تليفون عتاد قوي جدا، ولما قعدت اخش في الفيتشرز بتاعته اكتشفت ان التليفون فعلا مواصفاته رائعه. مش بس كده كمان، لا، وسعره الجميل الرائع اللي انتوا هتعرفوه في اخر الحلقه ان شاء الله باذن الله، وتفاجئوا بسعر التليفون دوت. التليفون ده نازل بمواصفات عالميه وقياسيه بتحاكي وبتساوي تقريبا مواصفات تليفونات الفلاج شيب، من حيث قوة الشاشة أو سطوحها أو روعتها زي ما بيقولوا، والبروسيسور القوي بأحدث إصداراته، والبطارية الرائعة اللي بتوصل تقريبا ل 5100 ملي أمبير، وشاحن سريع. لو على كل ده السعر المنخفض جدا للتليفون دوت. فعلا أنا مش عارف ليه هي التليفونات دي فعلا مش لاقية حظها في مصر. هنستعرض مع بعضينا النهارده ان شاء الله باذن الله التليفون اللي معانا النهارده لينوفو ليجن واي 70. بس قبل ما بنستعرض التليفون زي كل مره مش هنسى اوصيكم ما تنسوناش السبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، والكومنتس، وهنرد عليكم على طول، وتفعيل زر الجرس لو سمحتوا. صندوق الوصف اللي اسفل الفيديو، الديسكريبشن، هتلاقوا فيه لينك من شركه جوميا. خشوا عامله عروض وتخفيضات للموبايلات والاكسسوارز. خدوا فكرة واشتروها دعما للقناة. يلا مع بعض النهاردة نستعرض مع بعضينا التليفون الجميل اللي معانا النهاردة لينوفو ليجن واي 70. يلا بينا. التليفون اعلن عنه في 18 اغسطس، واتطرح للبيع في 23 اغسطس عالميا وفي الصين، ولكن محليا عندنا لم ترد اي اخبار حتى الان او اشاعات امتى هيطرح في مصر، ده اذا وصل مصر يعني. ولكن طبعا بيتباع في الخليج، وسهل جدا اي حد لو ليه اي حد في الخليج يقدر يطلبه ويجيبوه له من بره يعني. ابعاد التليفون ده 163.6 في 77 في 8 ملم. وزن التليفون دوت 209 جرام. وطبقة الحماية الأمامية هتبقى من نوع الجوريلا جلاس 5، الفريم من الألمونيوم، والظهر من البلاستيك القوي الرائع المغلف بتطعيمات شيك زي ما احنا شايفينها في الاستعراض بتاع التليفون دوت. التليفون ده بيستقبل شريحتين اتصال، او تقدر يتركب له شريحتين اتصال. نيجي بالنسبة للشاشة الرائعة، فهي الشاشة من نوع الأوليد، التردد بتاعها 144 هرتز، مصممة لدعم ال HDR 10 بلس. النتس بتاعها بيوصل ل 1000 نتس، رقم رائع جدا، وشاشة جميلة ونقطة قوة ترتكز عليها في بداية كلامنا. مساحة الشاشة 6.67 انش، قوة استحواذ 85.3%، بريزوليوشن 1080 في 2400 بقوة 395 بكسل بير انش. طبقة الحماية من نوع الكورنينج جوريلا جلاس 5. نيجي للبلاتفورم او السيستم، هيبقى اندرويد 12 بواجهه جديده اول مره اسمع عنها، اللي هي الزد يو اي 14. بالنسبه للبروسيسور هيبقى من شركه كوالكوم سناب دراجون اخر حاجه او احدث حاجه، اللي هو ال 8 بلس الجيل الاول. وهيبقى الاعتماديه بتاعته 4 نانومتر، وزي ما احنا عارفين ده اوكتا كور او ثماني النواه. النواه الرئيسيه او الكور الرئيسي الكاستم القوي بقوه 3.19 جيجا هرتز كورتكس اكس 2،
الثلاث انويه المتوسطه بقوه 2.75 جيجا هرتز كورتكس اي 710، والاربع انويه الموفره للطاقه بقوه 1.80 جيجا هرتز كورتكس اي 510. كارت الشاشه او الجي بي يو من نوع الادرينو 730. للاسف التليفون ده ما بياخدش كروت ميموري، ولكن معاه ذاكره او بتنزل له ذاكره 128 جيجا بايت، 256 جيجا بايت، و512 جيجا بايت من نوع اليو اف اس 3.1. اما بالنسبه للرامات، فالرامات نازله بقوه فعلا في التليفون ده. اقل حاجه ال 128 جيجا بايت نازل معاه رامات 8 جيجا بايت، وال 256 نازل معاه 12 جيجا بايت رام، وال 512 نازل معاه 16 جيجا بايت رام، رامات قويه. نيجي بالنسبه للكاميرات، الكاميرات الخلفيه في شكل مستطيل رائع ومديه شياكه واناقه للتليفون. ثلاث كاميرات. الكاميرا الرئيسيه العريضه 50 ميجا بكسل، فتحه عدسه 1.8 مدعمه بي دي اف واو اي اس واوتو فوكس. الكاميرا الثانيه 13 ميجا بكسل، ودي الترا وايد، فتحه عدسه 2.2، ودي مدعمه اوتو فوكس واوبتيكال زوم 2 اكس. اما الكاميرا الدبث او العزل فبقوه 2 ميجا بكسل، فتحه عدسه 2.4. نيجي بالنسبه للفلاش، فهو دول فلاش بيدعم تصوير بانوراما والاتش دي ار. اما تصوير الفيديو فبيدعم لغايه 8 تصوير 8K بفريمات 30 فريم بير سكند. الكاميرا السيلفي هتبقى في المنتصف في الاعلى، ودي بقوه 16 ميجا بكسل، فتحه عدسه 2.2، وتدعم البي دي اف والاي اس. اما الفيديو فبتصوير او بيوصل لدرجه تصوير 1080 بكسل بفريمات 30 و60 و240 فريم بير سكند، وبيدعم برضه الاوتو فوكس، ودي حاجه جميله جدا. اللاود سبيكر ستيريو او من نوع ستيريو، الصوت هيطلع يعني منه ستيريو مش مونو، من الاسفل ومن الاعلى. وللاسف التليفون ما بيدعمش تركيب الجاك 3.5 ملم. نيجي بالنسبه لوحدات الكوميونيكيشن اللي داخل التليفون، الواي فاي باحدث حاجه، البلوتوث بفيرجن 5.2، والجي بي اس دول باند مش تراي، الان اف سي موجود، الراديو مش موجود، واليو اس بي من نوع التايب سي 2.0. نيجي بالنسبه للسنسورز، فهو في كل السنسورز الموجوده في تليفونات الفلاج شيب، ولكن البصمه جانبيه في زر الباور وليست على الشاشه اوبتيكال او التراسونيك. وده مش هقول عيب، ولكن التليفونات او بعض التليفونات بتتجه للكلام دوت، وبعض التليفونات الغاليه كمان زي سوني اكسبيريا مثلا 1 او 1 اللي هو الجيل الثالث، البصمه بتاعته مش في الشاشه ولكن موجوده جانبيه في زر الباور يعني. نيجي بالنسبه للبطاريه، فهي البطاريه 5100 ملي امبير، وزي ما هم بيقولوا فعلا في المؤتمر بتاعهم بتكفي لمده يومين ونص، وبفضل التقنيه القويه في التبريد والسيستم بتخلي فعلا التليفون دوت البطاريه ما تسخنش، وبتكفي لغايه يومين ونص. علاوه على ان هو نازل معاها شاحن سريع 68 واط، بيشحن 80% في 34 دقيقه بالظبط. التليفون ده نازل منه ثلاث الوان زي ما احنا شايفين في الصور والفيديوهات، البلاك، الاسود، والسيلفر، والاحمر الشيك اللي جاي بشكله شيك قوي قوي قوي. طيب نيجي بالنسبه بقى لسعر التليفون. التسعير المبدئي بتاعه لاقل نسخه 440 يورو، يعني تقريبا مش هحسب على 19، انا هحسب على 20 قبل الجمارك والضرايب، يعني تقريبا 8000 وشويه. ودي حاجه قويه وحاجه حلوه بالنسبه لتليفون زي ده، ان هو ينزل بالسعر ده بالمنظر ده طبعا، بالامكانيات بتاعته الجميله ديت. لغايه هنا احنا وصلنا لنهايه الحلقه، ويا رب يكون المعلومات البسيطه دي افادتكم، ويا رب ينزل التليفون ده مصر يعني، اللهم امين يعني. مش هنسى زي كل مره اوصي حضراتكم ما تنسوناش السبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، والكومنتس، وهنرد عليكم على طول. وما تنسوش تفعلوا زر الجرس. صندوق الوصف اسفل الفيديو هتلاقوا فيه لينك من شركة جوميا، خشوا خدوا فكرة عن المعدات واشتروها دعما للقناة. شكرا جدا لحسن استماع حضراتكم، وسلام عليكم.